بسم الله الرحمن الرحيم. الاسم الكامل سكينة برني، مديرة دار الشباب للأمل، كذلك رئيسة مركز مخيم أنشطة للقرب بالمؤسسة. هو برنامج اللي تحت إشراف المديرية الإقليمية لقطاع الشباب باليوسفية. ف voilà المخيم كيمر في أجواء جد إيجابية، حيث أنه لقي استحسان من لدن المستفيدين من هذا ال programme هذا، اللي هما كيستافدوا من أنشطة وورشات متنوعة. كذلك هي فرصة لتقديم الشكر للجزيل للمديرة الإقليمية السيدة كوثر بربيش. كذلك كنتقدم بالشكر للجزيل للأطر المتطوعة اللي ساهمت بشكل كبير في التنزيل ديال هذا البرنامج. كذلك كنشكروا السلطات اللي ما بخلاتش علينا طيلة أيام المخيم، وكنشكركم أيضا على الحضور. السلام عليكم، معكم حمزة الراقي، منشط عام للمخيم. جد فخور بانني كنتواجد على راس هذا المخيم. الصراحة هذا المخيم الربيعي اللي كان التنظيم ديالو في المستوى، كنشكروا الادارة المسؤولة على هذا المخيم، لا بالمنتوجات ديالهم لا بكل شيء، كاع الورشات موفره لينا، والحمد لله. حتى الدراري الصغير خرجنا من الوسط ديال القراية وديال stress، حاولوا ندخلوا المخيم لانه باش يدوزوا فقرات زوينين، لا المسرح لا الموسيقى لا الرقصات لا الالعاب، لا بزاف ديال الالعاب. الحمد لله كنشكر خاص الاطر اللي كانوا معايا في المخيم، لا من الدراري لا من البنات، كانوا جد مستوى في التنظيم ديالهم ولا في التاطير ديالهم. وفروا واحد الحب للوليدات، وكان واحد الصلة ديال العلاقة بيناتهم اللي قريبه بزاف. ملي كنشوف غير كندور كنشوفهم كيعجبني الحال بانني كنشوف مؤطر قريب للولد كيعاود ليه بزاف د الحوايج، مرتاح لانه بحال حطوا اخ ديالو الاب ديالو. الحمد لله فرحان بزاف، وكنشكر الدراري وكنشكر الادارة المعنية. كنقدم لكم سميتني هبه والكنية ديالي الشهاب. كنشكر جميع المؤطرين في هاد دار الشباب، وعجبني المخيم في هاد الايام زوينة كاع، وكنشكر المؤطرين كاملين على هاد الطاقم، وشكرا. يا أحلى ماما أفريقيا، مغربي 10/10، مغربي 10/10، غنونا صوت عالي مغربي يا صحراء. السلام عليكم، معك يوسف فخوري، مؤطر بهذا المخيم ديال دار الشباب حي الأمل. هذا المخيم الحمد لله داز كلشي في أجواء زوينة، لا من ناحية التنظيم ولا من ناحية الجودة ديال الخدمات اللي كيقدموا لنا، والشكر خاص للمديرة ديال دار الشباب حي الأمل، وكذلك لكل الأطر اللي خدامين معنا ليل ونهار، باش نعطيو للطفولة حقها. ونعطيو لهذا المخيم واحد النكهة خاصه، خصوصا ان تقريبا اول مخيم من بعد ما افتتحت هاد دار الشباب حي الامل. بغينا نحاول اننا تكون هذه الواجهة باش يكونوا انشطة ان شاء الله اخرين، والقادم احلى ان شاء الله. سميتي محسن بن رامو، عندي 11 عام. 11 عام. اليوم جيت باش نشارك في مخيم دار شباب الامل، عجبتني الانشطه، عجبني الاناشيد، وعجبني جميع الورشات، والمديره كتعامل معايا مزيان، والاطر كيتعاملوا حتى هما معايا مزيان، وكل شيء عجبني في هادشي. السلام عليكم، معكم إلهام قدري، مؤطرة في مخيم الربيعي الذي أقيم في دار شباب الأمل. أولا شكر خاص للمديرة ديال دار شباب الأمل، وال objectif من هذا المخيم كان هو أننا نحيدوا الاطفال من stress ديال القراية و stress الامتحانات. صدقنا حنا مستافدين قبل منهم، استفدنا حب الاطفال اولا، واكتسبنا مهنة جديدة اللي هي التاطير. وشكر خاص للمؤطرين كاملين اللي معانا، وتعرفنا على ناس جداد وناس زوينين، والحمد لله المخيم تقام على احسن وجه.